سلام الله عليكم خياتي في الله. نرحب بالمشتركين الجدد القدم، نقول لكم يعطيكم الصحة على التفاعل و les j'aime والكلام الحلو تاعكم. الله يتفرج فيا اول مرة اختي تفضلي اشتركي في القناة، فعلي الجرس ليصلك كل ما هو جديد. روتين عدنا والعودة احمد كما يقولوا، عودنا بعوده للروتينات خياتي. كما راكم تشوفوا هنايا رحت لهذو les épices اللي كنت شريناهم من وهران، راكم تشوفوا سكنجبير هذا عمرناه في هذا، كنت انا نعمرهم في هذوك تاع les épices. شفتوني خياتي بهذا تاع l'embout تساعدكم يعني باش ما يبقاوش غير يتنثروا لك، ديري هكا وعمري عمري عمري. وشنو كي راكي زعما نقولوا حنا توصلي لتحت كي تدقو زعما ما يبقاش يجوز لك، روحي شوفي تحت تلقايها مازالت، فهمتي؟ تلقاو باللي راهي تعمرت، زعما زيدي طلعيها لفوق شوية. المهم خياتي كيما راكم تشوفوا بديت بالسكنجبير، تعرفوا الفوائد تاوعو. هاي والله هذا مليح في الطياف الاخرين كاع، شوفي والله لا فيه فوائد عظيمة للصحة، سواء تشربيها tisane سواء هكا ديريه طيبي به. هذا راس الحانوت، شوفي عندهم واحد التوابل في وهران، واحد التوابل. انصح اي وحده تروح، شوف انا موالفه كل مرة عند هذو سلفتي وكاع نجيب منهم، خطات هي تجيبهم لي كي تجي عندي. هاي والله شوفوا التوابل تاعهم ماشي كيما هنا، الريحة تاعهم بسم الله ما شاء الله تفوح كاع الدنيا. هذه هي كيما راكم تشوفوا خياتي، عمرت راس الحانوت موراها زدت عمرت كيما راكم تشوفوا هنا سكنجبير، قزبر مرحي، راس الحانوت، العكري الحلو، فلفل كحل، كركم وكمون مرحي. هذو هما التوابل الاساسية، وراكم تشوفوني درتهم في هذه الاخرى تاعهم وهاهم وراهم بسم الله ما شاء الله. كانت عندي شوية تاع pois cassés قلت نستغلها هذو الايامات، هات على بالك دوكا يجي الصيف والله ما تقدري تاكليها، ها مالا قلت نشمخها خير ما نخليها ثما ما يدير ينبت فيها هذاك الدود ما والو. هذو الامور زعما كيما هي اللوبيا نفضل اني نتهنى منهم liquider هم. موراها خياتي رحت لغسيل الحوايج، راكم تشوفوا هنا راني ننشر ونحط في ذاك ال cageot. كان عندي واحد شوية تاع شلاضه خياتي راكم تشوفوا راني نورق فيها ونحط فيها في هذيك ال machine à laver تاعها، نعيط لها machine. هذا est-ce que نتوما ثاني عندكم هذا كي نلقاو حنا في الشلاضه يقول لك اعطي اسم. هاني درت حبيبه الطوماطيش وخليتها هكا، هادو دوزان شلاضه. فلفل حار بطبيعة الحال شويتو. هنا هاني نوريكم الدنيا ينقيقيه، مسحت هذيك الكوزينة، الطابله، ال machine à laver ثاني عطيت لها بغسله. شوفوا تعلموا حاجة، ال machine à laver ديروا لها زوج مرات في الاسبوع. هنا راني نوريكم نظفت شوية وتهنيت من الكركبه، فهمتيني؟ شوفوا الفوقه واش درت، درت هذاك سنيويه تاع القهوة والحليب تاع اليومي. هيا هنا تخلصت، شوفوا تخلصت من هذوك العفايس بصلي مكسرين مشقوقين. نحي يا اختي شحال راه في عمر الانسان يا ربي، كيما يقول لك نعيشوه لهذو الماعن اللهم عندنا نفرحوا بهم سيدي. هذاك الازرق راكم شفتوه هنا، هذه هي تاع ال papier quoi، هذاك الكاغط هذا راه القجر ماشي الفوق، هذيك خليتها فارغة. وموراها شوفوا كيفاش نظمت الحالة خياتي. على ذيك غبت هذو الايامات كنت مع التنظيف، التنظيم قضيت على بزاف حوايج كانوا مضيقين لي غير في الكوزينة خياتي. هاكم تشوفوا هذوك الخضور راني دايرة فيهم تيزانات، فهمتوني؟ تيزانات يعني كيما الكمون وزريعه البسباس. وهذا هنا درت هذوك شكاير تاع جومبو هذا، والفرازه deuxième درت فيها تيزانات كيما الزنجبيل هذو اللي يجوا في الساشيات، والنعناع. وهذا ال hachoir راكم شتوه، تم عندي تاع جارتي حتى كي قالت لي شدي يديه. هايكم تشوفوا هذو الاخرين تاع البلاستيك، هاي اللي نغسل فيها الشلاضه ولا البطاطا وهذوك الطباسات اللي نخدم فيهم شلاضه. سنيوي هذاك الصغير والعصاره، هذه هي الشوايه، هذيك المقله هذاك اللي بالغلاق تاعو، والمقله التحتانيه، وهذا الطاجين اللي يكون معروف كاع. وهنا خليت هذا البانيو وخليت الطاجين هذاك اللي نقلي فيه. هذه الخضرة شوفوا حطيتها هنا، ومن بعد راني عاودت بدلت لها البلاصة تاعها للامانة. راكم بعد تزيدوا تشوفوا اني زدت ثاني ما عدا دوك العفايس اللي راكم شفتوهم، زدت ثاني liquidé تاع عفايس واحد اخرين. هاي خياتي خليت هكايا الدنيا نقيقيه. شوفوا خليت هذو جوج كوكوطات للاستعمال اليومي، ثلاثة كسارن مازال ما حكيتهمش من رمضان خاصهم الحك. وهذه هي، هذو هما اللي خليت. هذا واش خليت قلت لكم زدت liquide. هذا ال élément تاع مول الكرام، ها واش راني دايرة فيه الروز. شوفوا هذوك البايط تاع الزجاج، دايرة الروز، دايرة الحميصه والعدس. هايا وهنا اللوبيا هذه الحمراء درت هذه الاخرين. وهنا داخل élément واش درت لهم مع اللي نطيب فيهم كي يجوا ضياف. شوفوا خليت غير هذو برك، هذا واش كاين. قلت لكم البقية liquidé ت وزدت liquidé ت مور هذا الفيديو. هاي القهوة والسكر والاخرين، هذه هي. وتحت تحت ال potager ها واش خليت غير هذو كيما يقول لك القدرة هذه وهذه. وهذيك وراني ليكيديتها، هذيك الكبيرة اللي راكم تشوفوا فيها الله يلهيها، هذيك ليكيديتها. هذو اللي خليتهم تاع البلاستيك تاع اللي نقشر فيهم الخضرة بطبيعة الحال، وكي اخترت نخمر. شوفوا هذوك القرع تاع حمود راني قريب راح ليكيديهم، يعني ما بقاش بزاف. وهذوك تاع الصابون ثاني. هنا خليت في هذه تاع السلال تاع الخضرة، خليت فوقها هذو تاع اللي ندير فيهم البركوكس والاخرين والحريره الشوربة، هذو هما. وهذا الطاج الاخر درت فيه الزعفران، درت فيه القهوة المرحيه تاع القهوة مخلطه، درت فيه الخميره تاع الخبز. وهنا رحت لكم وتحت كاين بطاطا وبصل. وهنا رحت لكم للفريجيدير، هذا للامانة كمازال ما خملتوش، يعني كنت غير نظمت شوية شوية. هذو هما هذوك تاع الاخرين. وهذا هو هيا اللبن، خليت étage لهذو القرع تاع الحليب كذا. هذه القرعة غسلتها للامانة، درت فيها الحليب، والله لا بسم الله ما شاء الله تولي الحليب ماشي كما كانت الساشيه تولي خايفة عليها غلا تسيح. لوبيا هذه كانت بقات لي من الغدوه من ذاك. ونتمنى خياتي اني نكون فتكم ولو بالقليل. ما تنسوش خياتي مشاهده الفيديو فضلا وليس امرا.